السلام عليكم، مرحبا بكم في cuisine ام عهد. راح نقدم لكم الشربات المحلية. هاهم المكونات اللي راح نستعملهم: مستحب الليمون والعجينه العطريه، يتباعوا في محلات الحلويات. راح نقدم لكم الوصفات. راح ناخذ نسمو غرفة كبيرة تاع l'acide، شرو حوالي 10 mille هكا. نستعملو نسمو غرفة كبيرة تاع l'acide، وراح نستعمل زوج مغارف كبار تاع المستحب الليمون، وراح نزيد معاها زوج la vanille. جربوا هاد المكونات، كلي شريتوه من المحل اللي يبيعوا هاد صحاب اللي يبيعوا الكاران وكاع. وراح ندير العطر، العجينة العطريه، يعني هاد الغر تعطيك ال goût تاع الليمون، تبغيه شوية يكون حامض. ندير à peu près شوية، ما راحش نكترو. هذه تستعمليها في الحلويات، من تستعملي الكاطو كاع قادرة تستعمليها. وراح ندير الماء راح ندير 4 يوترو تاع ماء. راح ندير شوية تاع ماء، حوالي 2 يوترو تاع ماء. راح نخلطهم كما راكم تشوفوا معانا. هاي تابعونا طريقه بطريقة وتنجح لكم 100%. ان شاء الله تجربوها. شوفوا كما راكم تشوفوا معانا، قادرة تستعملي هاد jus شربات في ال panaché، قادرة ديري اي حاجة به، ومن الاحسن ينتكل بارد بزاف. وراح نخلطها مليح باش هذوك المكونات اللي درناهم l'acide مع la vanille مع المستحب العصير والعجينه العطريه، راح نخلطهم مليح. وراح نزيد حوالي 2 لتر تاع الماء، مرة زوجة، يعني باش تولينا 4 كيلو. انا ندير لحسب الخط تاع ال bol نتاعي. وراح ندير السكر، راح ندير رطل تاع سكر، رطل complet، باش هذا هو ال mesure نيشان. اللي عنده الميزان يقدر يوزنو، واللي ما عندوش الميزان كاتبين في ال sachet 500 غرام، كيجي في على حسب 500 غرام حبسي. وديري السكر نتاعك وحركيهم مليح. لازم نحركوه، نخلطوه حتى نحسو بالسكر صاي دابنا، ما بقاش. كي نحركوه السكر يبقى يدير هكا تحسي بيه. خاص نحب نضربو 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 مليح هذاك الماء مع المكونات. وراح نعمرهم في القرعة تاع الماء كيما راكم تشوفوا معانا. تابعونا طريقه بطريقة وان شاء الله تجربوها وتخرج لكم ناجحة. واللي جربها يقول في ال commentaire. راح تجربوها، راح ما تستغناوش عليها. انا الصيف كامل وانا به كيما راكم تشوفوا معانا، وانا قلت نستعمله معاكم باش هاد الصيف والحمان وكاع. كيما راكم تشوفوا راح نعمره في القرع. ها هي. راح نعمر هاد القرعة وراح نزيد نعمر القرعة الاخرين، وراح تشوفوا النتيجة في الاخير. هيا بعد ما عمرت القرعة كما راكم تشوفوا معنا، راح نبلعها وراح نعمر القرعة الاخرين. انا جاتني هاد الكمية، جاتني 3 قرع تاع يوتر ونص. وها هي النتيجة، ان شاء الله تجربوها.